عيانه ناكل والله الا. Sport ديال الدراري 100 درهم. المهم قريت دابا شوية ديال الوقت حيت normalement حنا كنقيطه هذا اللي كيبان لكم هكا بطريقة منظمه. غلط. ترى. غوتو، حنايا كنغوتو وامي كتغوت. غرفة البكاء. Commerce international. المهم اخوتي، عرفتو عيانه ومع البارح سهرت كنقرا شويه، عرفتو حاسه براسي بديك بغيت غير نعس، فدرت غير اومليت والبيض بيض ومطيشه وبصله، مطيشه وبصله مشحرين ودرت عليهم بيضات. نمشي نتغدى ونمشي نعس وعاد نشوفو ديك الساعة شنو ندير من بعد. يكون الخيال العلمي، ولكن هي وراه هي السمية الحقيقية ديال. دابا عاد ناكل، والله الا فيا موت الجوع، بغيت ناكل دغيا وصافي. المهم نمشي ناكل دغيا ونرجع لكم. قلب حتى لقيت واحد الخدمة فواحد transport ديال الدراري الصغار، 50 درهم. قلت لهم مرحبا، 650 درهم، بحال عطيتيني 6500 درهم. السلام خوتي، قلت يلاه دابا غادي نفطر، يلاه تندهن فخوماج في الملوي باش نفطر فطوري في الجوع. نتصالح مع ديك 8:30، 9 بقات شي حاجه، دابا راه 9 وقسمين. المهم جمعت هكا الروينه، كانت دغيا كيترون داك البيت، ما عارفه ديك القش هكا دغيا تيترون، هذا كلينيكس طاح لك في الارض، هادي تفرتيت شويه، هادي كدوز وهداك الشيء كتستفو دغيا دغيا، كتجمع كتباتك اللي عندي معاك المدرسة صافي، وكتشطب داك الشطيره بالزربه بالزربه، راكم عارفين دغيا كتكون. وخوتي جمعت هكا دغيا دغيا الدنيا وغسلت وجهي وسنيناتي، سخنا الملوي، سخنتو عاد سخنتو صراحة، هذا من الملوي اللي جبت معايا من الدار مازال عندي. سخنا مليوي باش نفطرو، درت لينا بريدي داتاي، غنفطر فطوري ونتقعد نراجع شوية قبل ما نمشي عند الاستاذة حشيمه اللي كتبغي تراجع عليها قبل ما تجي عندها، نراجع عليها عاد نمشي نقرا. المهم جوج وحدين فيهم فخوماج هادو وواحد فيه الشوكولاتة. غنفطر دغيا، سخفت بالجوع، باغي فيا موت الجوع. بسم الله. المهم قريت دابا شوية، ما كنتش صورت لكم حيت مزروبه وراني معطلة شي علاش. المهم كملت عاد داكشي اللي عطاتنا ال prof قالت نخدموه، خدمتو دغيا le cours داكشي هنايا، نقاد لي وريقات. غادي ندير اخر révision لا بقى لي الوقت، حيت normalement حنا كندخل مع 11، داير مع البنت نتلاقاو مع 10:40، donc غندير واحد اللعيبة بالزربه، غادي نقرا واحد deux dossiers بالزربه هكا comme révision قبل ما نمشي عاد نخرج. شتو دابا هاد ال cours هذا اللي كيبان لكم هكا بطريقة منظمة وزوين ويفتح لك الشهية تحفظ فيه وتقرا فيه. هذا خوتي هو نفسه، هذا هو نفسه تصايب تقاد بهذه الطريقة من طريق ال AI. هو نفسه شدو وفرقوا لك وقادوا لك هكا باش كتسهل عليك القضية في الفهم. المهم غادي نقرا فيه واحد ال partie تما قبل ما نمشي، و المهم تكملوا معايا الفيديو راه باينة هادي. يلا. بالنسبة للريحه فغادي ندير ريحه قاصحة. انا صراحة ما كنديرش وحده، كنبقى نخلط. ندير هادي Lovely Cherry، Lovely Cherry، Lovely Cherry. ملي كتخلط l'anglais français غيسمح لي ما كتلاقاوش. And كنحاول نلقى هكا شي وحده تكون تهرس ديك الريحة. غادي ندير هادي المفضلة عندي Suddenly Diamond، وغادي نختموها بهادي خفيفة ظريفة، هادي ديال le corps هكا. نديرها هي الاولى عاد ندير داك الروايح. المهم خوتي انا كيعجبني نخلط شوي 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 وندير شوي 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 باش كيعجبني يبقاو عندي الرويحات هكا مده طويلة، ما كيعجبنيش نبقى قادي بالزربه، وكنبغيش ندير وحيده، كنبغي نخلط هكا شي 3 ولا 2 شوي شوي. ما كتجيش كتعلم. سمكة ميته. في اللغة العربية بيتقال على السمكة ان هي حوت. المهم ان في المكان اللي هتفقد فيه السمكة الميتة دي هو الشخص العالم ده هناك. فسيدنا موسى بياخد معاه يوشع بن نون اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده كذا مره، وبيسافر موسى مع الفتى وبيروح ويمشي ويعدوا المكان وينسى يوشع ان هو السمكة ناكلها. هنا بيفتكر يوشع بن نون وبيقول له اهلا خوتي، انا طاجين يوجد. المهم ها عصرت الليمون. تخيلوا تساليت ولقيت باللي ما كاينش الخبز وخرجت على سعدي وعدي نجيبو. انا ما تنحملش ندخل مثلا المدرسة ولا شي حاجة ونعاود نخرج على شي حاجة نسيتها. المهم هاد الطويجين ترى هذا اول مرة نصايب الطاجين ديال البصله والزبيب بحال هكا، اول مرة في حياتي اخوتي. المهم نمشي نتغدى، والله العظيم انا سخفت بالجوع من قبيلة وانت نتسنى يطيب. غنتغدى نمشي نتكا شوية ونوض نقرا عاوتاني. تابعنا القراية قرايه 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 قرايه. عندي غدا واحد deux matières، واحد جوج استاذات خاصك vraiment تريفيزي ليهم وتقرا ليهم. So نخليكم معايا ويلا نمشي. بسم الله. الحمد لله. ولد عرفتي مع دايرة بلا dinde، la dinde تبارك الله كيتفرتت هكا بركت عليه. واه ماشي تنشكر راسي ولكن vraiment بنين، والله الا بنين حبيتو. نشوف يعني vraiment الله يعطيني الصحة. قالك التواضع، حيد عليا تبان لي التواضع. مرحبا بكم في الجلسة ديال الاحسان. هذه الجلسة هذه كنديرها ملي كنعيا من القراية، تيجيني الجوع كلشي وراسي تيبدا يقول ليه نوض غني، يعني نوض نعس وحبس من القراية. فكندير هادشي باش نرتاح شوية، باش نبلوكيو المعدة نقول لها راكي كليتي بارك عليك، باش في نفس الوقت نبلوكيو الدماغ شوية نبعدو على السوشيال ميديا كاع. الا ما قدرتيش تكونسونطرا في التلوين تقدروا تسمعوا شي قصة شي حاجة à part. انا نوريكم شنو كندير في هاد الوقيته. اول حاجة من تعيو من القراية يقول لكم دماغكم فيه الجوع، ما تنوضوش تبقاو تبدعوا في الطياب داكشي، نجيبوا شي حاجة ساهله واجدة دغيا. عندنا الزميطه هنايا، هذيك الزميطه مسكينه من رمضان. عندنا فقيسات هنايا جايباهم من حيا من دارنا، قهوة باش نتوقدوا شوية. يلا يلا غادي نسمعوا قصة بالدارجة، ما نمشيوش للسوشيال ميديا، نديروا شي حاجة اخرى من غير السوشيال ميديا اللي غنبقاو سكرولي فيها. قصة بالدارجة ما فهمنا والو وحنا نخرجوا. And الكتيب الجميل ديالنا تلوين كيهدئ الاعصاب، تيكالميك وتريحك. نلون هادي اليوم. طبعا ما تنساوش اهم حاجة الملونات ديالنا باش نبداو التلوين. صافي فهمنا انهم كانوا باغيين زبيده مسكينه سلخوها ديال بصح، عطاوها قتله ديال العصا تجمع عليها با وجدي وكاع الدراري ديال العائلة يضربوها ويقولوا ما ضربناش، والظلام وهي مسكينه كتغوت وحنايا كنغوتو وامي كتغوت وكيسد فيها جيبوا لي العار، البنات فيهم غير الدل، البنات فيهم غير المشاكل. غادي نحبس هنا حيت vraiment صراحة عييت. كنت كنحاول maximum انه ندوش على الكتوبه ديال ال maths. المهم كنت نحاول، المهم غنخليكم دابا وغادي نمشي puisque عييت صراحه. وشوفوا هنا درت هاد الاضافات هادو، I don't know واش زوينين صراحة ولا لا. الناس كيموتيفيو راسهم. انا شنو كاتبه؟ احذر منطقة الانهيارات، غرفة البكاء، غرفة الحالات الميؤوس منها. كنضحكوا كنضحكوا. كاين شي حوايج اللي كيموتيفيو بحال هذا: اجتهد ودرس بجدية اليوم لتصبح الشخص الذي تتمناه غدا، قاعدة النجاح، ابدأ، استمر، تصل. هانتوما خوتي ها الشاشة اللي قبلتي انا كي دايره. So yes، غادي نخليكم دابا وكنودعكم. السلام عليكم. Please like and subscribe.